نحتاج إلى 3 أشياء من المجتمع الدولي: أسلحة وأسلحة ومرة أخرى أسلحة. النوع الأول هي الأسلحة اللازمة لأوكرانيا لتغيير قواعد اللعبة. نحتاج 300 دبابة فقط، و1000 ناقلة أفراد تابعة للأمم المتحدة، و100 طائرة مقاتلة. النوع الثاني نحتاج للعقوبة والحصار. النوع الثالث تعريض روسيا لعزلة كاملة، تعريض بوتين لعزلة كاملة. هذا هو الدعم الذي نحتاجه. نحتاج إلى شيء يشبه مبادرة خطة مارشال التي تم اتخاذها في أعقاب الحرب العالمية الثانية. وبالتأكيد الجرائم الكارثية في ماريوبول، والتي بدأت تصبح رمزاً للإبادة الجماعية حين قتل أكثر من 15,000 شخص. هناك حصار أكثر من أسبوع، ليس لدى الناس ما يأكلونه، ليس لديهم ماء على الإطلاق، يحصلون على المياه بإذابة الثلج بأنفسهم أو من أجهزة التدفئة، والناس يموتون من الجوع، يموتون من العطش. لدينا رسالة من شركائنا الفرنسيين مفادها أن قوات الدرك الفرنسية ستأتي إلى أوكرانيا. لدينا طلب من خبراء مكتب التحقيقات الفيدرالي من الولايات المتحدة، واليوم نحن منفتحون أيضاً للعمل مع فريق التحقيق الدولي لحبس بوتين وكل من يشارك في هذه الجرائم الكارثية ضد الإنسانية. خلال 48 يوماً بقي 20,000 جندي روسي إلى الأبد في أوكرانيا. أكثر من 300 طائرة هليكوبتر مقاتلة لروسيا. تم تدمير 732 دبابة، وأكثر من 2000 ناقلة أفراد تم تصفيتها. أعتقد أن هذا دليلاً على أن العالم يستخف بقواتنا، وأن بوتين يقلل من شأن قواتنا. لأن روسيا أولاً وقبل كل شيء نعرف أنها تمتلك دبابات أكثر، مقاتلات أكثر، ناقلات أفراد أكثر، لكن رغم ذلك ليس لديهم دافع حقيقي للحرب. لا يفهم الجنود الروس سبب وجودهم هنا في أوكرانيا، لكن الأوكراني يعرف لماذا يقاتل. بالتأكيد نطلب من شركائنا في الناتو إغلاق المجال الجوي، لكن هذا ليس الهدف العسكري، إنما لحماية المدنيين، لحماية محطة الطاقة النووية التي تهاجمها روسيا في تشيرنوبل. وهذه كارثة بيئية عالمية خطيرة محتملة. أمس استخدمت قوات بوتين في ماريوبول أسلحة كيماوية. هذا دليل على عدم وجود خطوط حمراء أو حدود أمام بوتين. نحن أمام شخص مجنون لا يأبه للسلام ومستعد لارتكاب جرائم ضد الإنسانية. يمكن للدول العربية هنا أن تلعب دورا مهما للغاية من خلال زيادة إنتاج النفط وتعويض غياب النفط الروسي عن السوق العالمية. أرجوكم لا ترسلوا جنودكم للانخراط في الجيش الروسي في عدوانه على أوكرانيا. أرجوكم لا تفعلوا شيئا يجعل جنودكم يظلون للأبد في أوكرانيا. احتفظوا بجنودكم في بلدانكم.
نقدم الدليل على أن أوكرانيا لن تستسلم أبداً، وأن النصر سيكون حليفنا.